ورثناها عن جدودنا، عن ابهاتنا. هاي مصلحة تعبي، اذا ما اشتغلنا فيها صعب. شغلنا تعبنا ناكل على دبوره، على مهدي، بلطات، ايام عيادات. هاي هي المصلحة.